يلا نبدأ؟ يلا بسم الله. طيب أول मैं تمرين. इसमें एक्सरसाइज जो मेरी फिजियोथेरेपी हो रही है ना बख्शान हॉस्पिटल में तो दो तो इक्विपमेंट से सिखाई होती है और फिर उसके बाद एक्सरसाइज करवाते हैं। ये सऊद इनका नाम है जो कैमरे के पीछे मुझे रिकॉर्ड कर रहा है। शुक्रिया सऊद, शुक्रन, जज़ाकल्लाह عفوا. खैर। नब्दأ بالتمرين ها؟ طيب كده أيوة تكون رافع. أيوة أيوة يلا 1 أيوة 2 3 زي كذا. كده التمرين الثاني تمرين الكوبري. اوكي. شوف أيوة يلا 1 2 يدينك بجنبك. أيوة ورجلك رجلك الاثنين مثنية. أيوة وترفع فيه وسطك. أيوة زي كذا. حلو حلو. يلا 2 3 التمرين الثالث. أيوة تمرين زي كذا. رجل تسحبها وسوي هولد 5 ثواني اوكي بين كل مرة ومرة. كده أيوة هولد 5 ثواني بعدين فوق. ريبيتيشن 10 15 ما في مشكلة. طبعا هذا للرجلين اليمين واليسار. اليمين واليسار سويها. أيوة أبدأ رجل على رجل. يجي يمسك يد الرجل اليسار. أيوة دخل يدينك. أيوة من تحت. أيوة من تحت. أيوة وتسحب تسحب هولد إيش 5 seconds to 10 seconds. سوي ريبيتيشن 10 15 مرة. طيب زي كذا. أيوة يلا مرة تانية عيد عشان نشوف. شوف فرحان. أيوة أيوة زي كذا. أيوة بالضبط. حلو. وكرر زي ما قلت لك. يلا بسم الله. أيوة ثبت. أيوة طرفك العلوي. أيوة بس تحرك إيش الطرف السفلي. أيوة زي كذا. يلا روح. أيوة روح. أيوة حلو. يلا أبدأ. أيوة لا تشد المشط. نزل رجلك. نزل تاني. أيوة قبل ما تطلع. أيوة شد المشط. يلا أرفع. أيوة بس أيوة ارتفاع خليه لمن هنا بس. خلاص انزل. يلا اطلع تاني بس. ايه خلاص زي كده. تكرروا على الرجلين يمين يسار. تشوف اللي تقدر عليه 10 مرات 5. يلا ايوه اخر تمرين السجود. ايوه مد ظهرك قصدي. ايوه رجع عادي. ثاني مرة سوي بالضبط زي كده. ايه تحس بالشدين.